جديدة على قناتنا يوميات زهرة الليبي. ان شاء الله تكونوا كلكم بألف خير وسلامه. واجبنا ما تنساوش الصلاة والسلام على اشرف خلق الله سيدنا محمد عليه الف صلاة وسلام. اليوم ليلة النص نتاع رمضان، يا لطيف الوقت يجري برا برا. المهم الحمد لله على كل حال. باش نعمل بطبيعة الحال كسكسي. اول حاجة بديت بها قليت الفلفله. باركولي عاد ماني خديت مقفول جديد. صدقوني مش مرة قلت لكم على مقفول l'inox هذاك ما عجبنيش خاطر كان درت فيله. مشيت لبن وخديت مقفول جديد. باركولي عاد باش نحي الفلفل تو. باهي كيما تشوفوا ça y est نحيت الفلفل. تو باش نقص شوية بصل. مازلت نعرف البصل الربعي. قلت لكم راني ما نحب كان البصل الاخضر، نحسه اقوى في الماكلة. حبيباتنا احنا في المدينة نعملوا كسكسي في النص. زعما في تونس معناتها في جمهورية تونس الكل شنو اللي طيب، زعما في العالم العربي شنو يطيبوا اللي في النص؟ كسكسي عاد هذاك نصور presque معناتها 80. جاوبونا في الكومنتات شنو طيبوا اللي في النص، حتى الجماعة العرب الاخرين معناتها مش كان توانسة. يا ربي ان شاء الله تعود علينا هالليلة بالبركات واليمن يا رب يا ربي. ان شاء الله اللي ناوي حاجة ان شاء الله يا ربي تتحقق له يا رب. ان شاء الله. خلي باهي توا البصل تاعي يتقلى بالله ونرمي اللحم. بسم الله. لهنا خديت لحم علوشه presque رطل. بسم الله. نحرك اللحم مع البصل. انا كما قلت لكم راني نقلي كل شيء مع بعضه، واضح؟ باهي. بالنسبة للفحات نتاعي للكسكسي ليلة النص، طماطم معجونه. الطماطم معجونه كثرت بالزيت على خاطر انا الكسكسي باش نعطي منه خاطر نفرقوا ليلة النص. تفرقوا يا جماعة، مازالت العادة هذه عندكم ولا بلا؟ اكتبوا لنا في الكومنتات. هريسه عربي، فلفل مهروش، عود قرنفل، راس الحانوت، ايدام، كركم، تابل وكرويه، ثوم، اكليل، فلفل اكحل، قرفه وسكينجبير وش اسمه والعصفر. ما تقولوش نسيت العصفر، هوينه تحت اللحم تحت الفلفل المرحي المهروش. ça y est كيما تشوفوا هنا تقلت الفاح مع اللحم باش نمرق الناس فوق. بسم الله. حركوه باش ما يبقاش الفاح ملوطه يتحرق. باهي il suffit بقبق نرمي كعبات الحمص. هنا كيما تشوفوا حطيت البطاطا نص فيها خاطر بعد باش نقليها باش نزين بها الكسكسي. وكيما تشوفوا الفلفل هذا لقيته في الزيت نتاع الواحد. بالنسبة للخضره خذيت قرع احمر، بصل، كرنب، هكا هو. وباش كيما قلت لكم نزيدوا الحمص، وفي الاخر بالكل نرميلو زبيب اصفر ولا اكحل. هنا بقبق الصوص باش نرمي كعبة رند والحمص. باهي باش نثبت زاد البطاطا طابت ولا بستاها. ça y est قص عليها ونقطعها بعد تقليب. باهي تو باش نحرك الكسكسي ولا السميد ولا شنو تقولوا. باهي باش فوحتوا الكسكسي زيت، عود قرنفل، نجمة ينسون، كركم، إيدام، شوية ثوم، رند، وشوية فلفل مهروش، وشوية كركم وعصفر. باش نخلطهم في بعضهم، باش نصب شوية ماء، الماء بشوي بشوي، ونبدا عبارة نبسس. هنا ça y est خلطت الكسكسي نتاعي باش نحطو على المقفول. il suffit معناتها بقبق الصوص نحطو الكسكسي نتاعو. ان شاء الله يا ربي ما يستحقش القفيله هذا. شنو هو مرة بحول الله ما يستحقش. نغطيه. حبايباتنا حطينا الكسكسي نتاعنا يطيب. توا باش نعملوا الحلو نتاعنا. اختي اليوم تكرمت علينا وباش تعمل لنا ليالي لبنان. اي اختي اعطينا المقادير لحبايباتنا. فيسع فيسع، مش وقت. عسلامتكم الناس الكل. باهي، باش نعملوا اليوم ليالي من لبنان. باش نبدا بالمكونات. هذه قشطه شريناها وقتها من بنقردان، كاس سميد ارطب، ثلث كاس سكر. ولا ثلاثة أربع سكر هكا ولا؟ صحيح، هكا هو، واربع كيسان حليب بنفس الكيل بتاع الكاس هذا. معناتها ناخذوا الكيال نتاعنا ديما. الكاس. معناتها الكاس نتاعنا. صحيح، الكاس نتاعنا. باهي. زهر حر. عندنا. مستكة، اي. باش مستكة. نهرسوها بعدين، نعملوها في الاخر. للتزيين من فوق بعتلي جوز الهند وبفريوه وشوشو الورد. ايوه، انا راني يا جماعة حطيت باكوين crème chantilly في الفريغو باش يبردوا بالكدا بالكدا هما باكو الحليب، ومن بعد باش نركزهم بطبيعة الحال باش نزينوا بهم لبنان. هيا نبداو. نبدا. هاي. وحطينا لهناك عطينا هيل. حليتيهم كعطيني هيل باش يسيبوا، اي. باش يسيبوا المطعم نتاعهم. باهي، OK، واضح، هاي. بسم الله، نبدو ديما بسم الله. نصبوا السميد، السكر. السكر راه تنجموا تزيدوا، تنجموا. اختياري السكر راه. الحلاوة يا حبيباتنا كيف ما تحبوا. تو واحدة من الناس، انا ساعات ليالي لبنان كي نطيبها ولكن نعملها ما نعملش فيها السكر جمله، على خاطر نعملها القطر من فوق بعد ما نزينها بال noix de coco والمكسرات ولا الفاكهة اللي عندكم، نزيد لها شوية قطر. القطر هذاك يكسر المطعم. المطعم نتاعها. نقولوا كان ما فيهاش سكر هو يكسر السكر. لهنا حابين نعملوها بطريقة اختي. كملنا الحليب. باهي. جاو اربع كيسان بالضبط. بالضبط. باهي، نعملوا قطيرات ماء زهر. ماء زهر، باهي. وال crème fraîche معناتها والقشطه باش تحطيها من توا؟ اي، القشطه هذه باش نحطها من اول مرة. اي فهمت، باش تتحرك، يعني باش تسيب ال goût نتاعها في وسط مع السميد والحليب. ايوه صح. باهي، باش نجيب لك مغرفه اختي. ريحتها بنينه. اي. ونحركوها على نار هادية لين تولي عاقده كيما الكريمة كيما العادية. الكريمه، كيما نعصدوها معناها. اي، نعصدوها كيما باهي. العصيده العادية. هكا عندك ال briquet، حلي على الغاز، حركي بال fouet اختي. بلي نخاف على يدك هكا نتاع القشطه، نخاف تنجرحي ولا حاجه. OK. يعطيك الصحه. ونحركوه بشوي بشوي وما نسيبوش ايدنا خلاص من التحريك، راه خاطر تشد لا قدر الله ولا تتكتل. تتكتل ولا تعمل هكا نقولوا الكراكب. الكراكب، اي، normalement تجي كاملة. ça y est، توا ليالي لبنان حضرت، عقدت في الباهي. شوفوا ما فيهاش حتى الكراكيب خلاص. توا باش نرموا المسكه اللي عملناها من بكري، نعملوها كيف في الاخر باش نسيب المطعم بتاعها، ونحركوا. حبايباتنا، جيش وجوه الخير، ça y est، ليالي لبنان حضرت. صبيتها في طبق بولار، خليها تقريبا من ساعة لساعة ونص تبرد، ومن بعد تالي نزينها. احضروا معنا الفيديو من بعد في التزيين. لهنا ça y est، عريت على الكسكسي باش نرمي الخضرة، باش نحط كعبات الكرنب. باهي، باش نرمي القرع الاحمر. طرف بصل. نزيد طرف ماء. حركوها، خلوش الخضرة هكاكا باش فما حاجة شادة لوطة ولا حاجة. لهنا باش نزيد شوية كسكسي ماء. كما قلت لكم انا طريقه نعطيها، ما عادش نعاود نحي الكسكسي من الكسكاس ونبقى نحكك فيه مرة اخرى. صب عليه الماء وكا ونسكر ونغطيه. هذه قالتها لي امي، حق اللي عملتها ارتحت من ال chantier نتاع الكسكيس. توا باش نقلي البطاطا اللي قصيتها معاكم، قصيتها نسلطها معاكم بكري، ديما نقصها بسكينة ال variante. هنا بسم الله ما شاء الله، ça y est، نحيت على الكسكسي من على الغاز، هو باش نسقيه. بسم الله. الكسكسي المواسم يا ميمتي، الله لا تقطع لنا عاده، امين. ان شاء الله يا ربي. سقوا بالباهي، نحركوا. حبايباتنا سيحضر عشانا ان شاء الله صوم مقبول وافطار شهي. تنوريكم الطاوله من قريب كالعاده والعوايد، الله لا يقطع لنا عاده، الحليب والدقله والشريحه، طرف زيتون تاع دار، سلطه خضراء بالطن، كسكسي الموسم النص تاع رمضان، يا ربي ان شاء الله تكتبوا علينا بالخير. شربتنا كعبات بريك، هذه سلطه طحينه، وان شاء الله صوم مقبول وافطار شهي. نتقابلوا مع بعضنا ان شاء الله في السهريه. صحة شريبتكم الناس الكل، ان شاء الله صيام مقبول وذنب مغفور. توا بردت عندنا ليالي لبنان وعملنا ال crème chantilly، donc توا وقت التزيين. اول حاجه نحوها ال papier، زينوها هكا. ما لازمها تبرد باش تعرفي تقصيها بعدين. اي لازمتنا تبرد باش بعدين نعرفوا كيفاش نقصوها. توا باش نعملوا noix de coco. جيش وجوه الخير، كما تشوفوا لهنا ليالي لبنان زينتها بفريوه وجوز الهند وال crème chantilly. Donc نحطها توا تقريبا نص ساعه هكاك في الثلاجه تبرد، وبعدين نقصها. والف صحه للناس، صحة شريبتكم الناس الكل، ان شاء الله صيام مقبول وذنب مغفور. كما تشوفوا قدامكم عملنا قهوة، وتوا باش نذوقوا من ليالي لبنان اللي عملتها من دياتي. بسم الله بسم الله، اقسم بالله روعة، مش خاطر اني انا اللي عملتها، اما والله روعة. ما تنسوش تتبعونا على قناتنا يوميات وزخوات في مدنين، كيف كيف على صفحتنا في الفيسبوك وحسابنا في التيك توك والانستغرام يوميات وزخوات في مدنين. وكثرونا من اللايكات والجامات وال share وال partage، ويعطيكم الصحة الناس الكل. وإن شاء الله ياماتكم زاهية وباهية كيفكم. بسلامة.